السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناة حلويات وأطباق بسمة. اليوم راح نديرو شربات اللي راهي دايرة حالة في مواقع التواصل الاجتماعي. في الوصفة تاعنا نحتاجو الى حبة تاع ليمون، نحتاجو علبة تاع ياغورت تاع ممزوج بذوق الليمون. اول مرحلة نروحو نسكرفجو القارص تاعنا، نضيفو عليه كاس تاع السكر. اذا كنتو تحبوا شربات تاعكم تجي حلوة ديروا كاس، اذا كنتو تحبوها ناقصه حلاوة ديروا كاس ماشي معمر. ونعصروا هذيك الحبة تاع القارص ونضيفوها فوق هذاك الخليط تاع مبشور الليمون مع السكر. بعد ما خلطت القارص تاعي مع السكر ومع الليمون مع عصير الليمون، نضيف علبة تاع ممزوج ونخلطهم مليح. اللي عندها ال batteur دير بال batteur، اللي ما عندهاش دير بالمغرف عادي. بعد نخلطهم، كي نخلطهم مليح نضيف عليهم ريتلة تاع ماء ونعاود نفرغ المكونات في هذيك القرعة ونخلطهم bien حتى يتجانسوا. وفي الاخير نصفي الشربات تاعي من مبشور الليمون ونقدمها. ان شاء الله هذه الوصفة تجربوها وتكون نالت اعجابكم، واشتركوا في القناة لمزيد من الفيديوهات.